دابا غادي ندوزو نشوفو لي فاريابل. لي فاريابل في الكود، حيت قلنا كاين جوج ديال لي بروسيسيس وسيدي كيخدموا بجوجهم. كيفاش غيديروهم هاد الفاريابل هذا؟ واش غيقسموه بيناتهم؟ واش الاولى اللي خدمت غتكمل تخدم بديك لا فالور بداك الفاريابل تما غادا ملي تسالي به الاخر تلوحو الاخر تكمل عليه، تكمل على دوك لي فالور؟ شنو كيفاش الخدمه ديالو؟ نشوف. عندنا سيدي ها هو لو كود سويفون، هو اللي يمكن ان نفهمو اكثر اولا كاع نشوفو هنايا. L'appel system fork provoque non seulement la naissance d'un nouveau processus, mais aussi la duplication des zones mémoire. مزيان، يعني هنا نقدروا نقولوا بحال لي فونكسيون. ملي كتعيط لشي فونكسيون عندها لي بارامتر ديالها وكذا، راها كتخدم بواحد الكوبي ديال لي بارامتر، كتكرييهم من راسها. هادي كوبي ديال البارامتر وكتخدم بهم عادي. عيطتي لشي فونكسيون اخرى عاوتاني بلي ميم فاريابل وكذا، كتخدم تاني بواحد الكوبي اخرى وكتخدم بهم عادي وكيخدموا بحال الا ما خاصهم حتى شي خير. مزيان، نكمل. En effet, chaque processus a son espace de mémoire propre. يعني كل بروسيسوس كياخد واحد ليسباس ميموار بروبر ديالو. بروسيسوس فيس عنده ليسباس ميموار، بروسيسوس بير عنده ليسباس mémoire. À la création de nouveaux processus, les variables utilisées dans le processus pair restent inchangées et contiennent leur évolution. يعني البروسيسوس بير صافي كيكمل الخدمة ديالو وما كيوقع لهم حتى شي حاجة. الفاريابل ما كيتقاس ما والو، حيت خدام فواحد الزون ميموار بوحدو. ديك هاد الفاريابل هذا مثلا غيلحق غيكوبيه، غيخدم بواحد الكوبي ديالو صافي، خدا القيمة ديالو راها زيرو، ولكن غيمشي واحد زوج ميموار واحد زون ميموار بوحدها وياخد الكوبي ديالو ويخدم بيه عادي. مزيان. Le processus fils bénéficie des mêmes variables et des mêmes valeurs mais dans des zones différentes. يعني عاوتاني processus fils غيجي تاني واحد زون ديفيرون عاوتاني وياخد هاد لا فالور نيت ان كتساوي زيرو ويخدم بيه عادي، ولكن راه كوبي ديال هذا. يعني دابا كيوقع ليه حتى شي تغيير. مزيان. Cette évolution diffère différemment de celle de processus pair. Ce sont des variables distinctes et ne sont pas partagées entre les différents processus. مزيان، نشوف واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. ها هو لو كود ديالنا، عندنا واحد لا بارتي دو كود كيهمناش، عندنا واحد الفاريابل انت ان غصبة زيرو. دابا حنا عيطنا للفورك، واخا دايرينها في التيست حنا عيطنا ليه. if fork ايكال زيرو، يعني حنا في البروسيسيس فيس. مزيان، ان غصوة ان بلس دو، ان غصوة ان بلس دو. يعني ملي دخلنا للفيس عن هاد الفاريابل هذا اللي هو غنخدمو معاه بكوبي ديالو، اي انكريمونطا بجوج، غنزيدو عليه واحد جوج، وهنا غنديرو لافيشاج سامبل ديال هاد الان. مزيان، else سينو غنجيو للبروسيس بير غنزيدو غير واحد لهاداك العين. مزيان، الا هو عطيونا الريزلتا ديال هاد البروغرام هذا. فكر مع راسك وقول شنو غادي تافيش. بعدا قبل نتفاهمو، قبل الفورك راه كتخدم لينا كما قلنا جوج ديال لي بروسيسيس بير اي فيس. الفيس اي بير يعني يقدر على حسب سيستم اكسبلوطاسيون يقدر يخدم هذا هو الاول عاد هذا، يقدر يخدم هذا عاد هذا، المهم كيخدموا بجوجهم وكيكونوا دابا عندنا بجوج ديال لافيشاج. يلا شنو غيتافيش علينا؟ دير بوز وشوف شنو غيتافيش علينا. يلا نبداو نشوفو شنو غيتافيش علينا. المهم الا بدا، كنقولك هادشي ديفيرون دي ماشي، الا بدا الفيس هو الاول راه غيتافيشي لنا جوج. على صافي خدم واحد الكوبي هنايا ان كتساوي زيرو، صافي غتانكريمونطا بجوج غتافيش لينا جوج. بوي عاد غتافيش لينا واحد. علاش واحد؟ حيت هذا خدام عا بكوبي وحده اخرى. مزيان، سينو الا بدا البير هو الاول، يعني هادشي قلتلك ديبون دو لا ماشين. الا بدا البير هو الاول تعافيش لينا واحد، غادي تعافيش لينا جوج. وهادشي هذا راه واخا كيبان لك بسيط وكذا، راه مهم بزاف تعرف.
Ce programme affichera soit 2 puis 1 si le processus s'exécute en premier, 1 puis 2 si le processus père s'exécute en premier. مزيان. À aucun moment il n'affichera 3. علاش؟ car n vaut 0 dans les deux processus après le for. عقل يا الجملة مزيان. Puis les additions portent sur des variables différents. يعني دوك لي زاديسيون اللي درنا هنايا وهنايا وكذا راه sur des variables différents. كل واحد خدام كوبي ديالو بوحدو ومرتاح وبخير. Le plus 2 et le plus 1 portent sur des zones mémoire différents. كل ودار واسيدي. مزيان. هذا نخليو حتى شي فيديو اخر كيتبارنت بي دي. دابا غنشوفو شي دي زيكزامبل دي زيكزيرسيس. زيكزيرسيس اللي هما ساهلين في التي دي. اصلا شي هذا هو لا باز. لا شديتو هادشي هذا راه هذا هو اهم حاجه. قالك اسيدي implémenter et exécuter le programme suivant et commenter le résultat obtenu. my كاين عندنا واحد الفونكسيون my هنا int pid. مزيان. هاد البي اي دي هذا هو واحد الفاريابل غادي تجيب int غنستوكيو فيه لا فالور ديال الفورك. مزيان. غنستوكيو فيه لا فالور ديال الفورك غير باش نديرو بها لي تيست وكذا هنايا وتجينا ساهله. مزيان. هنا if pid equal -1 بيرور دو فورك. مزيان. غنافيشي واحد الميساج ديرو عادي جدا اللي كان موانزا هادشي اللي قلنا قبل. if pid equal 0 printf سي لو فيس else printf سي لو بير. يعني شنو يتافيشي لينا هنا؟ قلنا راه كيخدموا هادو بجوج. الفور كتمكننا اننا نخدموا هادو بجوج. وشنو يتافيشي لينا سي لو فيس وغنرجعو للسطر ويتافيشا سي لو بير، ولا يتافيشا لينا سي لو بير ويرجع للسطر ويتافيشا لينا سي لو فيس. هادشي كيف ما قلنا قبيله سا ديبون دو لا ماشين وبزاف ديال الامور. مزيان. هادشي باج يونيك. هنا variable dans l'environnement et héritage. هنا نشوفو واحد التمرين بسيط على لي فاريابل، على الفاريابل اللي شفنا قبيله عاد. بون هذا نفسه هذا فايت لينا شفناه. استسمح. المهم هنا خدمو ب اي دي اللي هو ديفينا واحد الفاريابل، دارو واحد الغوتور ليه وخدمو به عادي. هنا غنشوف هاد الاكزامبل هذا نبدل شويه كيدوي تاني على نفس الشيء على لي فاريابل. هنا كاينه جوج ديال لي فاريابل بي اي دي و ان جوجهم دو تيب انت. كاينه بي اي دي رسوا فورك. هنا عيطنا الفورك. مزيان. قالك اف بي اي دي ايكال ا-1 صافي ايرور. اف بي اي دي ايكال 0 غنديرو ان. هنا في لوكا ديال الفيس غنديرو ان بلس ان رسوا ان بلس 2. مزيان. برينتيف فيس كدا كدا else ان رسوا ان بلس 3 برينتيف بير. وهاد النيميرو هذا اللي غيكون عندنا في الان. مزيان. ومني غنساليو كاع عاد تكون عندنا ان رسوا ان بلس 1 برينتيف ونديرو افيشي واش نخرج لينا من هاد الريزلت. شنو اللي عندنا جديد هنا هو هاد البارتي ديال الكود هذا. المهم هذا ديجا قلنا انه يقدر يتافيشي لينا اما جوج ابخي تافيشا 3 او يتافيشا 3 ابخي تافيشا جوج. مزيان. ولكن بقى عندنا المشكل في هاد الافيشاج هذا. هادي راه غتخدم هنا في الاخر ديال البير وغتخدم حتى هنا
في اللخر ديال الفيس. يعني مثلا نفترض بلي هاد الفيس هو الاول، غتافيشي لينا جوج ياك، ومباشرة عاوتاني غينقص ديريكت لهنا تاني اللخر ديال الكود وغيكمل، غينقص هاد الايرز هادا وغيكمل، افيشي لينا عاوتاني 3 حيت 2 - 1 هي 3. هاي مزيان. عاوتاني من غيمشي لو بير غيخدم هنايا ويولي يجي ينقص ليها لهنايا، غيتافيشي لنا 3 وغادي يولي افيشي لنا 4. مزيان. لهنا كيكون ساهل الفيديو ديالنا. مرة أخرى غنشوفو لي فونكسيون، مرة أخرى نشوفو لي فونكسيون وايت اللي كتمكننا من أننا نحبسو واحد البروسيس مثلا فيس، نقولو تسنى سيدي خلينا تنخدمو البروسيس بي تيسالي، عاد افيشي حتى لي فالور ديالك. يعني ديك الساعة كنكارونتيو أننا واحد البروسيسيس هو اللي يخدم الأول والآخر هو اللي يخدم التالي، مثلا يافيشي الآخر ولا شي حاجة. مزيان. يلا على بركة الله.